بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أختكم أم حبيب في سيدي بالعباس. كما عودتكم دائما جديد، وجولتنا اليوم في بازار اسطنبول لملابس الأطفال والنساء اللي كنت درت لكم خطرة جولة عنده وعجبتكم بزاف. بصح اليوم غادي نشوفوا الفرع الجديد اللي افتتح جديد، جاي غير لاصق معاه، سمو اسطنبول للاكسسوارات لاروزا. حاجة في الشباب وغادي تعجب كاع النساء وكاع البنات. plaqué or، les sacs، خمارات، اكسسوارات الشعر، les cadeaux، خصوصا رانا في فترة تاع تحماد والى اخره. غادي هاد الفيديو يعجبكم وغادي تخرجوا من عنده دايين يا لو كان حاجة صغيرة، خصوصا كي راه داير لكم تخفيضات باسم ام حبيب. هو les prix عنده fixe، بصح كي تقولوا له جينا من عند ام حبيب يتهلا فيكم، خصوصا لديتو شحال من حاجة. ما نحرق لكمش الفيديو، روحوا نشوفوا نكتشفوا مع بعض بالاسعار كاع عنده. فقط ضغطوا على زر الاعجاب تحت هذا الفيديو باش الفيديو يطلع وكاع يشوفوه. الى فيديو اخر، بالسلامة عليكم. 250. شابين 89 150 كوردونا 89 150. شوفوا هادو تاع cordon تحزمهم على حسب la taille، ديرو 150. هادي تاني تاع ال cordon نحسمو على حسب la taille. وهادو normal. كاين هادو كل وحده ال prix تاعها. شابين، حاجة مليحة ما شاء الله. ها هو الشمار، بزاف راهم يحوسوا عليه. هذا ال motif تاعها، هذا الشمار. كاين هادو يلصق هكا، شوف يجي هكا. وديرو cadeau ولا شباب، فيه في ال bleu وفيه في ال rose. ها هو ال rose تاع البنات. كاين واحد اخرين des modèles واحد اخرين بزاف ما شاء الله. شوفوا هادو حانوت كاع البنات يبغوه ما شاء الله، فيه كل شيء. شوفوا هادو فيهم تاع الخمارات، هادو يجوا هادو هكا بال doré مناسبات ولا، ويجوا هادو العاديين. كاين هادو غير واحد تاع الخمارات ديرو 45 normalement. ان شاء الله هي الله يفتح عليكم ترى ما شاء الله. هادو غير 40,000، ها هما وين حاطو 40,000. كاين هادو هنا 50,000، هادو شوية كبار على هادو 50,000. والفوق كاع دايرهم 60، هذا 60,000. ما شاء الله. هذا تاني porte-clés كيما لاستيكات تاع الشعر، شوف ساسي les accessoires تاع الشعر ما شاء الله 25,000. شوف حانوت الله يبارك ما شاء الله، فيه كاع اللي تبغوه، كاع شي يبغوا البنات كاين. شوفوا هادو تاني les accessoires تاع الشعر راهم على الانواع. هادو 25 000، هادو 20 000. كاين هادو 20 000 تاع 50 البنات. 50 50 50 تاع 80 و 150. 20 000 هادو، فيهم في ال noir، في ال blanc. شوفوا هادو شحال شابين ما شاء الله، 20 000. كاين هادو اللي يجو هكا تاع léopard، شابين ما شاء 50 50 50. الله، روعة. كاين الفوق ثاني تاع البنوتات، les accessoires، لاستيكات، كلشي راه عنده ما شاء الله، كاع اللي تحوسوا عليه. 150. شوفوا هادو يجو كيما ال pochettes، ها. هادو هذا شحال دايرهم؟ شوفوا هادو بال marron وال beige، شابين. قد نعرف prix تاع هادو؟ هادو 35. 35 000 هادو هدايا. كاين صغار 30. 35، وهادو الصغار يديروا 30 000. ها هما، شوفوا تاني يجو هكا شابين يهبلوا من هاك. هالانواع، شوفوا هادو شحال شابين تاني. هادو 20 000، هادو 20 000 تاع les cerises تاع ستيتش، ها مساسيك تاع ستيتش هانتكم راه دايرهم. كاين ال rose شوف، وكاين ال bleu. شحال راه دايرهم هادو تاع ستيتش؟ شحال راهم؟ يديروا 20 زوج. 20 000، واه شابين، فيهم ال rose وفيهم ال bleu. دوك ثلاثة ب 20. كاين تاع زوج ب 20. شوف شوية الأنواع ما شاء الله. شوفوا les accessoires تاع البنوتات اللي تحوسوا عليه تلقاو. لا، هادو 20. هادو تاني مساسيك 20 000. شوف. كاين صغار، كاين صغار. سمحي. ما شاء الله، الله يبارك. هادو شوف في هذا وهذا وهذا 35 000. Les motifs يتبدلو. 35 هادو ما شاء الله، 15 000. حانوت الله يبارك معمر، وحلو غير جدد هاد la semaine. شو les surtêtes تاع الانواع شابين تاني. كاين هادو، كاين ال blanc. نشوفو ال prix تاع هادي 45، فيها هما les couleurs. 50 50 50 تاع 80 و 150. 25 هادو. كاين هادو 25، هادو تاني 25. هادو 30 000. شوفوا شاني شابين les surtêtes تاع الانواع. كاين تاع البحر، تاع الصيف، هادو صيفيين تاع بحر وصيف، وهادو surtout البحر هادو جايين نيلو. هادو فيهم الالوان يديروا 25 000، فيهم les couleurs. شوفوا ال vert شحال شباب، ما شاء الله. les parfums كلشي، les éventails. الهوا. هادو les éventails ها هما وين. 50 50 50 50. ها هما في ال noir، كاين blanc. هادو 25 000. هادو مش عارف شحال ال prix تاعهم. هادو 30، نشوفو هادو 35، هادو 35. شوفوا هادو. 50 50 50 50. Entre 25، 35، 50 000. هادو تاع 50 mille هادو فيهم ال noir، ها هما، هو ال noir تاعهم. كاين هادو 80 mille، هادو تاع 80 فيغا كبار، هادو تاع 80 mille. كبيرة هادي. فيهم في ال noir تانية. ها هو ال noir تاعهم. Les sacs تاع البنوتات، les sacs تاع البحر، les cadeaux. راكم عارفين رانا في الموسم تاع les cadeaux تاع ال bac، ال BEM. هذا ما يليق. هادو شوف شحال شابين هاد les sacs cadeaux، يجو ثاني كادويات. شوفوا هذا يدير 120 mille. هادو فيهم les couleurs تاع نيلون، هادو في البحر. كاين بزاف les accessoires، ما نقدرش نوريكم كل شيء. ان شاء الله راه عندهم مساسك تاع الشعر، les crêpes، ومازال عندهم ال plaqué or. دوك نوريكم. شوفوا les boucles هادو مناقش بالالوان، هادو مناقش 50 mille، هادو 40 mille تاع البحر، شابين تاع الصيف، ماشي غير البحر، تاع الصيف. شوف نجمه شابين، حاجة ما شاء الله. les boucles عندهم على الانواع، مشطات تاع البنوتات، عنده الله يبارك. هما les sacs à dos تاني تاع البنوتات اللي يجو كادويات ولا لبنتك ولا سناسل، يوالمو البحر والصيف وما شاء الله. شوفوا شوفوا بنوتات الله يبارك. وعندهم تاني الخمارات، يبيعوا الخمارات تاني. ها هما وين الانواع، crêpe، carré، طوال تاع les soirées، كم تشوفوا ما شاء الله، imprimé، simple، coton. هذا تاع هادو شابين هادو. وعندهم ال plaqué or. شوفوا même les gants شابين. وحده سقستني على les gants. شوفوا جو هادو transparents، يجو شوية كيفاش فهمكم، شابين فيهم بابيون. كاين هادو شابين في اللبسه ما شاء الله. ها نحلها معليش. les prix شحال هادو راكم دايرينهم؟ يديروا 40 كاع 40 منا كاع 40. تشوفوا شابين يهبلوا شابين، بصح هادو عجبوني شابين بزاف. نحل لكم وحده ونشوف. شوفوا شوفوا تجي شابه. شوفوا نقرب لكم كي تجي داير خفاف وشابين في اللبسه، ويجوا هكا في الدونتيل في اليدين. شوفوا ما شاء الله les accessoires من هنا. هادو هادي 100 او دير الهوا غاية، هادي شابه. كاين هذيك 100 وكاين تاع 80 في ال vitesse هادي 100، هادي 100 شابين بصح. ويجوا في ال sac تاني، يجوا في ال sac يتشارجوا هادو، يتشارجوا الواحد. وراهم تاع 80 حداهم. اللي باغيين كاع 80، كاين غير هادي 100. هادو كاع 80، وهاد باقية غير هادي 100. حتى هادو شابين. ها يدير الهوا. شوفوا من البعد راه يدير هو المساك ما شاء الله. ثاني شوفوا هادي الباغ ثاني شابه، سنو غادي نطيح حاجة. ها شوفوا هادي شنو نوريكم شنو نخلي. ما شاء الله حانوت فيه كل شيء. ها هما les accessoires هادو، شوفوا يجوا هكا ربعه مع بعض، هادو 160 mille. وكاين هكا بالواحد، كاين هادو مسايس. شوفوا شحال شابين. كاين هادو تقليديين، كاين les parures. Les parures كل واحد و prix تاعه. مناكيش. شوفوا هذا شحال شباب يهبلوا. Les accessoires عنده علامة ما شاء الله. هادو 100,000 سناسل ما يحولوا ما يزولوا. ما نقدش نصور لكم كل شيء، ما نقدش، اللي تجوا وحدكم وتشوفوا. شوفوا même les colliers هكا تاع الجوهر خادمينهم parure، منقوش، bracelet، كل شيء بالموف. شوفوا هذا الموف شباب. هادو شحال داروا هادو؟ هذو نحسبوا لهم 200,000. 200,000. الله يسلمك. 200,000. قال لك اللي يجي من عند ام حبيب 200,000. شحال نتوما بعتوهم؟ 140. 140. شوفوا هادو شابين تاني تاع les soirées، la robe blanche. شوفوا شحال شباب. Les bracelets، السوايع، السوايع راهم على الانواع والاشكال. شوف هادي شحال در. 50 حتى ل 150. قال لك السوايع كاين من 55 حتى ل 150. شوفوا شحال شابين. تبغي ديرها cadeau ولا تشريها ليها ولا راه عنده les cadeaux راهم كاينين تاع البنات ما شاء الله. ال BEM وال bac وهذا اللي مازال ما حمدتش تلقيه هنايا. واللي بغيت تبغي تقلش روحها تاني راه كاين ما شاء الله. كما قلت لكم هاد الحانوت تابع لبازار اسطنبول و déjà راه لاصق معاه. Les bracelets شحال راهم ما بينو؟ كاين هذا يديروا 100,000، كاين هذا يدير 120، هذا يدير 120، هذا ثاني يدير 120، كاين هذا زوج 150، كاين هذا يدير 120,000. فيه الخواتم هذا، فيه ايه الخاتم. خاتم bracelet تاعهم هذا يقولوا له تيفاني. تيفاني واه. عندنا هذا ثلاثة براسليات 150. كاين هذا ثاني يدير عليه يدير 150. عندنا هذا تاع البريدة تاع العظمة يدير 100,000 80,000. عندنا في ال noir تاعو ثاني 80,000. ما شاء الله كشاب. كاين هذا موديل جديد غا كيدخل ها يتلبس كيما الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك شابي. عجبوني السوايع، سوايع الانواع الله يبارك. Même الخواتم، les accessoires تاع الخمار، شوف تاع les soirées تاع toujours تاع كلشي تلقوهم عنده. الخواتم ها هما وين تحت في ال comptoir عندهم على الانواع. هما السوايع تاني حاجه واحده اخرى ها هما وين تحت، ها هما وين ما شاء الله. ما بقاش نوريكم كلشي، روحوا عنده وشوفوا وحدكم.